السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد. يا جماعة، عندنا اخبار نار وتطورات جديدة بخصوص بطولة كأس السوبر المصري 2025 اللي الكل مستنيها، واللي هتتلعب في الامارات كالعادة، وبتجمع كبار الكرة المصرية الزمالك والاهلي وبيراميدز وسيراميكا كليوباترا. النهارده اللجنة المنظمة اعلنت عن تغييرات رسمية في مواعيد مباريات السوبر، والتعديلات دي جاية عشان التوقيت الشتوي اللي هيبدأ في مصر. يلا بينا نبدأ. في البداية ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد. اللجنة المنظمة أعلنت إن ماتش الأهلي وسيراميكا كليوباترا هيتلعب الساعة 5 مساء بتوقيت القاهرة، وده بعد تطبيق التوقيت الشتوي، يعني هيكون الساعة 7 مساء بتوقيت الإمارات. أما الماتش التاني، الزمالك ضد بيراميدز، فده هيتلعب الساعة 7:30 مساء بتوقيت القاهرة، يعني 9:30 بتوقيت الإمارات. ودي كانت أهم نقطة في التعديل، لأنهم حبوا يظبطوا التوقيت عشان الجماهير في مصر تقدر تتابع المباريات براحتها من غير ما تتلخبط مع فرق التوقيت. البطولة دي يا جماعة تتلعب من يوم الخميس 6 نوفمبر لحد 9 نوفمبر، ودي النسخة التاسعة اللي الإمارات بتستضيفها. والنهائي كمان هيتلعب على ملعب محمد بن زايد في أبو ظبي للمرة السادسة. يعني بقيت عادة خلاص، السوبر المصري والإمارات بقوا مرتبطين ببعض. خلينا نفتكر الماتشات بالتواريخ والمواعيد الجديدة. الخميس 6 نوفمبر الأهلي ضد سيراميكا كليوباترا الساعة 5 مساء بتوقيت القاهرة. الزمالك ضد بيراميدز الساعة 7:30 مساء بتوقيت القاهرة. الحد 9 نوفمبر ماتش تحديد المركز الثالث الساعة 2:45 العصر، والمباراة النهائية الساعة 5:30 مساء بتوقيت القاهرة. وده الجدول الرسمي بعد التعديلات الجديدة اللي أعلنها النهاردة بشكل رسمي. الفريق اللي هيفوز بالبطولة هيحصل على 300 ألف دولار، أما الوصيف فهياخد 200 ألف دولار، وكل فريق مشارك في البطولة سواء كسب أو لا هيحصل على 50 ألف دولار لمجرد المشاركة. يعني البطولة فيها حوافز مالية محترمة جدا، وده غير القيمة المعنوية الكبيرة، خصوصا إنها بطولة جماهيرية ومتابعة في كل الوطن العربي. الأهلي داخل البطولة هو بطل الدوري المصري، والزمالك داخل باعتباره بطل الكاس، وبيراميدز مشارك بالكارت الذهبي باعتباره وصيف الدوري، وسيراميكا كليوباترا داخل باعتباره بطل كأس الرابطة. نروح بقى للغيابات والمفاجآت قبل انطلاق البطولة. الأهلي هيعاني من غيابات مؤثرة جدا قبل السوبر، اللي خرجوا من حسابات الجهاز الفني رسميا هو إمام عاشور وحسين الشحات ومحمد شريف وأشرف داري، كلهم مصابين ومش هيكونوا جاهزين للبطولة. كمان موقف أحمد رضا لسه غامض، اللاعب بيعاني من إصابة في غضروف الركبة، ولسه الجهاز الفني ما حسمش إذا كان هيشارك ولا لأ. يعني ممكن الأهلي يدخل البطولة ناقص كذا عنصر مهم، وده أكيد مؤثر على استعداد الفريق. أما الزمالك فداخل البطولة وهو كمان عنده شوية أزمات: غياب نبيل عماد دونجا بسبب الإيقاف 4 مباريات بقرار من اتحاد الكرة، وده يعني غياب لاعب مهم جدا في نص الملعب. كمان في قرار إداري باستبعاد اللاعب محمد السيد من المشاركة بسبب أزمة كبيرة حصلت مؤخرا، وضغط جماهيري عليه زي ما قال الإعلامي أحمد شوبير في برنامجه الإذاعي. وده كله بيخلي الزمالك داخل البطولة في موقف صعب شوية، خصوصا في خط الوسط. أما بالنسبة لبيراميدز فالموقف مش أحسن كتير. اتأكد رسميا غياب مصطفى فتحي نجم الفريق عن البطولة بعد الإصابة اللي تعرض لها في ماتش بيراميدز ضد التأمين الإثيوبي في دوري أبطال إفريقيا. مصطفى خرج مصاب بعد دقايق قليلة من بداية الماتش، وبعد الفحوصات اتضح إن عنده مسك في العضلة الخلفية، وهيغيب حوالي 4 أسابيع، وده يعني إنه هيغيب رسمي عن بطولة السوبر المصري، وهيبدأ برنامج علاجي وتأهيلي مع الجهاز الطبي عشان يرجع قريب. عندنا 4 فرق كبار كل واحد داخل بأهداف مختلفة. الأهلي عايز يحتفظ باللقب ويأكد إنه بطل السوبر الأول في مصر، والزمالك عايز يعوض خسارة النسخة اللي فاتت، وبيراميدز بيدور على أول لقب كبير ليه في التاريخ، وسيراميكا كليوباترا طالع يعمل مفاجأة ويكسر التوقعات. وعشان نفتكر، الأهلي هو أكتر فريق فاز بالسوبر المصري 15 لقب، وبيجي الزمالك في المركز الثاني 14 4 ألقاب، واخر نسخة الاهلي كسبها على حساب الزمالك بركلات الترجيح في الامارات برضو. كمان لجنة المسابقات في اتحاد الكرة طلعت ببيان مهم جدا بخصوص عقوبات الانسحاب او الاعتذار عن البطولة، وقالوا لو اي فريق اعتذر قبل تحديد المواعيد الرسمية هيتغرم 1,000,000 جنيه ويتحرم من المشاركة سنة. اما لو انسحب بعد اعلان المواعيد فالغرامة هتبقى 5 مليون جنيه والحرمان سنتين كاملتين من